طيب مع بعض كده النهارده ان شاء الله هنعرف ايه الريكويرنج او الصفحه بتاعتها دي. لو احنا نفتكر مع بعض لما احنا كنا بنيجي نبعت هنا حمله، قلنا ان هنا في حاجه اسمها ريكويرنج افري كذا، تقدر ان انت تكرر نفس الحمله بنفس الرساله بنفس الارقام كل فتره معينه، كل يوم او كل اسبوع او كل شهر او كل سنه. فانت لو انت جيت عملت الحمله دي ودوست سنت، هتيجي تدوس هنا على الريكويرنج، هتلاقي الحمله نزلت هنا. بس طبعا هتلاقي ان هو زي ما تقول هنا تقدر بقى تتابع الحملات دي اتبعتت ولا لا، ولا لسه ميعادها ما جاش ولا الكلام ده. كان في حاجه احنا هنا نسينا نقولها في السند مسج. لو انت بترفع فايل وجيت دوست هنا سند، هتلاقيه هتلاقيه الصفحه بتحمل، ما عملتش ريفرش. فده مثلا انت ممكن تفتكر ان المتصفح بتاعك علق او حاجه، بس لا، هي الفكره ان هو لسه بيعمل ابلود للفايل اللي انت بتبعته. المهم، فاحنا هنا زي ما احنا قلنا في ريكويرنج، لو انت عملت حمله متكرره هتلاقيها نزلت هنا. طيب الصفحه بتاعت المسج دي بتاعت ايه؟ الصفحه دي زي ما تقول الهيستوري بتاع المسجات بتاعك كله. لو انت اتبعت لك اي رساله او انت بعت اي رساله هتلاقيها ظهرت لك هنا. فزي مثلا ما احنا لو فتحنا اكونت تاني هنا عليه اوريدي حاجات، لكن التاني طبعا فاضي لان هو جديد، هتلاقي كل الرسائل اللي اتبعتت هنا كلها بتتسجل هنا. هنا في كلمه نو او يس، يعني هنا بيقول لك هو فروم مي نو، يبقى الرساله دي جات لي، الرساله دي جايه لي، الرساله دي جايه لي، دي جايه لي. هنا دي يس لان انا اللي باعتها، تمام. هنا دي يس مثلا لان دي انا برضو اللي باعتها. كل ده نو لان هم اللي باعتين لي دي. طب دي يس يبقى انا اللي باعتها. فاهم قصدي؟ هنا السندر الرقم اللي بعت الرساله، او اللي هو الرقم بتاعك اللي متسجل عندنا على الموقع، تمام. هتلاقي الرقم ده. طيب الرقم بقى اللي بعت لك الرساله او اللي انت بعت له الرساله هو بيبقى الرقم ده. طيب الرقم ده اسمه ايه على الواتساب؟ بيبقى هو، مش انت مسجله ايه على الموبايل، لا هو مسمي نفسه ايه على الواتساب. طيب ايه هي محتوى الرساله؟ هتلاقيها مكتوبه هنا. بعد كده هي الرساله دي انا اللي باعتها ولا هو؟ ما دام نو يبقى الرساله دي انا اللي بستقبلها. لو انت لو في ميديا يو ار ال، لو في ميديا فايل هنا هتلاقيه كاتب لك اللينك بتاعها هنا. هنا لو انت عايز تعمل لها شو او لو انت عايز تعمل لها ديليت، شو مش هتفرق عن اللي احنا شفناه ورا يعني. فدي صفحه للهيستوري، تقدر ان انت لو معاك 10 خطوط او 20 خط، مش لازم ان انت تفضل فاتح الواتساب بتاعهم وتتابعهم، تقدر بس تفتح الصفحه دي. والشخص ده حتى لو انت خدت بالك الشخص ده بعت رسالتين والشخص ده برضه بعت رسالتين، فكل رساله هتتبعت هتلاقيها نازله لوحدها. مش معنى ان الشخص ده بعت 10 رسائل فهيسجل لك اخر رساله بس، لا، هيتسجل لك كل الرسائل اللي الشخص ده بعتها. فانت تقدر ان انت تتابع الواتسابات بتاعتك برضه من ايه؟ من الصفحه دي. طيب في صفحة تانية عندنا اسمها سبسكرايبر، وإن شاء الله برضو هنديها شرح أكتر من كده بكتير. خلينا هنا حاليا. طيب هي عامة أي حد أنت ممكن تبعت حملة، والحملة دي في الآخر هتقول له سؤال، لو أنت مهتم ابعت كلمة مهتم، لو أنت مش مهتم ابعت كلمة غير مهتم. إحنا زمان كنا عاملينها سبسكرايب وأن سبسكرايب، بس حاليا هنغيرها، ممكن نخليها مهتم وغير مهتم. هنحاول برضو إن إحنا نبقى ننبهكوا عليها. طيب لو انت ضفت كده في اخر رساله والشخص ده في الاخر راح قال لك كلمه مهتم، بعتها كده في رساله لوحدها، البوت هيفهم ان الراجل ده مهتم، لان احنا قايلين له اي حد يبعت مهتم او غير مهتم تحطه هنا. البوت هيفهم ان ده مهتم، فهيروح حاططه لك في الصفحه هنا. هيحط لك الاسم اللي هو مسمي نفسه بيه على الواتساب، هيحط لك رقم التليفون بتاعه، ويقول لك ان هو لو يس دي يبقى هو مهتم، لو نو يبقى هو غير مهتم، ويقول لك هو الكلام ده كان يوم كام او بتاريخ كام. طبعا الموضوع ده تقدر ان انت تستفيد بيه جدا لو انت باعت حمله لناس كتير قوي ومعاك خطوط كتير قوي ومش قادر ان انت تفتح كل خط تتابع منه تشوف الراجل ده قال ايه وده قال ايه وده ما قالش ايه. كل اللي هتعمله هتقول لهم في الاخر انت مهتم ولا غير مهتم. اللي هيقول لك مهتم هينزل هنا ويقول لك قدامه بالاخضر كده يس يبقى مهتم. اللي هيقول لك غير مهتم هتلاقيه نازل لك بالاحمر كده ويقول لك نو. تمام. طب انت حابب لقيت بقى واحد بعت ولا دي ولا دي، هتلاقيه نزل عندك فين؟ في الصفحة بتاعة المسجات، فتقدر ان انت تتابع منها الراجل ده قال ايه. طيب هي دي بس الميزة الوحيدة؟ لا، طبعا اهم ميزة ان انت عرفت ان الشخص ده مهتم ومعاك رقم تليفونه، وتروح واخد رقم الموبايل بتاعك الرئيسي وتكلمه منه. الميزة التانية الكويسة ايه بقى؟ ان الشخص ده لو قال لك غير مهتم وبقى هنا كلمة نو، لو انت جيت بعت حملة بعد كده للراجل ده مش هتتبعت له. هتقول لي مش هتتبعت له ليه، او يعني ايه اللي هيحصل؟ هقول لك دلوقتي. لو انت معاك 10 ارقام، الراجل ده قال لك بعد اذنك ما تبعتليش حملات تاني انا غير مهتم، فانت رحت عملت له بلوك من الرقم الثالث. طيب لو انت جيت بعد الاسبوع رفعت شيت الاكسل اللي كان فيه رقم الراجل ده وبعت الحمله من 10 ارقام، نصيب الراجل ده ان الرساله هتوصل له مثلا من الرقم السابع.
الراجل ده شاف نفس الرساله دي قبل كده، اتعصب على نفس الراجل قبل كده وقال له ما تبعتليش حاجه قبل كده. اول ما هيشوفها هيرزعك بلوك او ريبورت وهيأذيك. طيب ايه الحل؟ الحل طبعا الطريقه المانيوال، او عند اي ناس غيرنا هيقول لك افتح ال10 ارقام، اعمل للراجل ده بلوك على ال10 ارقام. ده طبعا مش طبيعي، لان انت لو هتعمل كده كل يوم من 10 20 رقم تعمل لهم بلوك، انت هتقعد فيها ساعتين، ولو انت معاك 100 رقم الموضوع هيبقى مستحيل، وفي ناس بيبقى معاها 500 رقم كمان. طب الحل ايه؟ الحل الراجل ده مادام قال لك ان هو غير مهتم ونزل على الصفحه هنا وقال لك نو، يبقى اي حمله انت هتبعتها فيها رقم الراجل ده هي مش هتتبعت له، ايا كان بتتبعت من انهي رقم. فانت هنا كانك بالظبط عملت له بلوك من كل الارقام اللي عندك بشكل تلقائي واوتوماتيك. طب هل الراجل ده انا كده كاني عملت له بلوك؟ لا، يعني الراجل ده انت تقدر تكلمه وهو يقدر يكلمك، ولو بعت كلمه للبوت البوت هيرد عليه عادي جدا. لكن انت لو رفعت شيت اكسل فيه رقم الراجل ده الحمله مش هتروح له. الموقع هيقول لك الراجل ده قبل كده قال لك انا مش عايزك تبعت لي حاجه، فانا مش هبعت له حاجه. طبعا الموضوع ده هيقلل معاك جدا نسبه الحظر. ان شاء الله اول ما نختار الكلام المعين هنشوف هنقدر ان احنا ننبهكم ازاي. ممكن يبقى في بوست على الفيسبوك بتاع الفيديو ده، او في صندوق الوصف بتاع الفيديو ده برضو ممكن نحدثه كل فترة بالكلمة اللي احنا هنعملها. لو انت عندك اقتراحات لكلام معين تمام، بس هي الفكرة او المشكلة حاليا ان الكلمة هتمشي على الناس كلها، فلازم تبقى كلمة مشتركة بيننا كلنا، او هنحاول ان احنا ممكن نبقى نضيفها بعد الكلمة دي. فدي ميزة قوية جدا وكويسة جدا، لازم ان انت تستفاد بيها.